على موجات الشباب والرياضة. شير لكلمات جميلة وآراء جريئة وأفكار جديدة. شير مع الأباصيل. مع انتشار برامج الذكاء الصناعي بدأ كتير من الأشخاص يعتمد عليها لأخذ نصائح خاصة بالتغذية وحتى وضع نظم للدايت والالتزام بيها. دكتور سعيد متولي خبير واستشاري التغذية العامة والصحة هيشاركنا بالرأي العلمي لمخاطر هذا السلوك. استخدامنا للذكاء الاصطناعي في برامج حياتية مهمة جدا وخاصة الصحة، وان انا اعتمد عليه في ان انا اديله بيانات واخد منه ادوية نتيجة وصفي لاعراض معينة، او ان انا استخدمه في انسان وزني او النحافة والتخلص منها، او مرضى السكر والقلب والضغط وتواجد الكوليسترول بمعدل عالي. الامراض المزمنة دي مشكلة كبيرة جدا ان اعتمد على الذكاء الاصطناعي في ان انا بديله اعراض وهو يديني نظم غذائية او يديني بعض المركبات اللي قد تؤثر سلبا على صحتي. يعني يا دكتور لا يمكن استخدام الذكاء الصناعي في هذا المجال نهائيا؟ الحقيقة ان انا ممكن استخدم الذكاء الاصطناعي كأداة مساعدة، واستخدم العلم والتكنولوجي في تقليل مجهودي، وان انا استفيد من ده في حاجات تبقى شرعية وصحية. عايز اقول لحضرتك ان كل السادة المستمعين بقول لكم ان الذكاء الاصطناعي تخيلوا انه لا يعتمد إلا على البيانات اللي أنا بأدخلها ليه. قد تكون صحيحة تماما أو قد تكون وصف أنا حاسس بيه، لكن الأعراض غير كده، مشكلة تبقى أكبر من اللي أنا حاسس بيه. مهم جدا أقتنع إن الذكاء الاصطناعي أداة مساعدة فقط، زي إنه ينظم لي وجباتي، يتابع السعرات الحرارية اللي بتناولها في وجباتي، أو يفكرني بالمواعيد، لكن لا يمكن الاعتماد عليه منفردا في التغذية العلاجية للمرضى. دكتور سعيد متولي خبير واستشاري التغذية العامة والصحة، بالنسبة للاستعانة بالذكاء الصناعي في إنقاص الوزن، إيه الحدود المسموح بها علميا؟ اللي عايز ينزل وزنه أو يتخلص من النحافة بطرق آمنة لازم أستخدم الذكاء الاصطناعي والمعلومات العصرية المنتشرة جدا تحت إشراف طبيب أو مختص تغذية علاجية. الحقيقة إن ده لو أنا عايز أمان صحي وفعالية كمان. الحقيقة لأسباب لازم نتفهمها مع بعض. أول حاجة إن زي ما قلت لحضراتكم ان الذكاء الاصطناعي لا يعتمد ابدا الا على البيانات اللي انا بدخلها ليه، فنقص المعلومات دي او عدم دقتها بيدي توصيات خاطئة من برامج الذكاء. طيب كمان ممكن زي ما قلت لحضراتكم انه صعب احيانا ان انا اقدر اميز او اوصف الحالات العرضية اللي عندي دي او الحالات الطبية الحرجة او المعقدة، وبالتالي اخد بالي ان ممكن كل التوصيات اللي طلعها لي الذكاء الاصطناعي تبقى خطأ، او لو استخدمتها تظهر لي تفاقم للحالات المرضية او تفاقم للاعراض دي. السبب الثاني ان مهم جدا نعرف ان احنا مش زي بعض على الاطلاق، لكن في فروق فردية بيننا. كلنا مختلفين جينيا، يعني كلنا مش زي بعض في الجينات الوراثية بتاعتنا، وبالتالي طبيعة التمثيل الغذائي لينا مختلفة، مدى استفادة كل حد من اللي بناكله مختلفة، حساسيتنا لبعض المركبات اللي موجودة في الأغذية بتاعتنا مختلفة. لكن الذكاء الاصطناعي يتجاهل تماما الفروق الفردية دي، وبالتالي هيديني النظام ده هيبقى موحد او شبه عام مبني على المعلومات اللي ادخلت ليه، وبالتالي النظم دي لا يمكن تناسب كل الافراد. طيب حاجة تانية لازم نعرفها ان في مخاطر بجد على الامراض المزمنة. بمعنى لو انا عندي مرض سكر، فلو البرامج الذكية دي اعطتني برنامج غذائي فيه اختلاف في كمية الكربوهيدرات، بالتالي مريض السكر مهدد بارتفاع السكر في الدم او انخفاضه بدرجة كبيرة بتهدد صحته. مشكلة كبيرة يا جماعة. طب امراض الكلى مثلا، لو في خطأ في حساب كم البروتين اللي ممكن اتناوله او الاملاح المعدنية اللي في الاغذية اللي ممكن تتواجد فيها، هتؤدي الى تدهور الحالة الصحية وتدهور الكلى. الحقيقة كمان مرضى القلب مثلا على سبيل المثال، لو انا عندي اديت نظم غذائية او الذكاء الاصطناعي ادتني نظم عالية في المحتوى للدهون او مركبات الصوديوم، الحقيقة ده بيرفع جدا من خطر مضاعفات مرضى القلب. دكتور سعيد متولي خبير واستشاري التغذية العامة والصحة، في جانب مهم جدا برضو في موضوع التغذية وهو العامل النفسي.
الجانب النفسي والسلوكي الطبيب ممكن ياخد بيه، لكن ان انا النظم الذكيه لا يمكن ابدا تهتم بالجانب النفسي او السلوكي. مش مهم ابدا حالته النفسيه او ان انا اخد اثر الاكل بتاعه ان كان بيحبه او بيكرهه له اثره ايه على المدى البعيد ولا لا، لكن الطعام دايما مش هو الاساس. البرامج الغذائيه اللي بتتعمل مش هي اساس انزال الوزن مثلا، لكن الدعم النفسي شريك اساسي. الحاله النفسيه اللي قدامك مهمه جدا لان انا انزل وزنه او اتخلص من النحافه او اعالج امراض مزمنه، شريك اساسي في تعديل السلوك الغذائي، في تغيير نمط الحياه الى نمط صحي. يبقى الجانب النفسي مهم، وده ما يعرفوش الذكاء الاصطناعي. دكتور سعيد متولي، خبير واستشاري التغذية العامة والصحة، الحقيقة حضرتك ذكرت لنا مخاطر كتيرة من الاعتماد على نماذج الذكاء الصناعي في وضع برامج خاصة للدايت والتغذية، لكن ايه تاني ممكن يفاقم الخطر ده؟ في سببين مهمين جدا. اولهم ان الذكاء الاصطناعي بيعتمد على البيانات اللي قد تكون تم دعم او تم تخزينها بالنظم دي والبرامج دي. ممكن تبقى برامج او معلومات قديمة او معلومات جاية من النت بصفة عامة، ممكن تكون معلومات غير صحيحة، غير علمية، غير طبية، وبالتالي هو هيعطيك بعض البرامج اللي ممكن تبقى متواجدة عنده لكن هي بكل الاشكال غير صحية على الاطلاق وغير علمية على الاطلاق. وبالتالي ممكن يبقى المقاييس اللي موجودة في الذكاء الاصطناعي غير مناسبة لعمرك او لجنسك او لمدى نشاطك البدني خلال اليوم. فكل الحاجات دي مهمة جدا تبقى قدامنا واحنا بنتكلم على امراض مزمنة او تخلص من سمنة او تخلص من النحافة. كمان وانا لما بعمل برامج غذائية بتبان على الحالة اللي عندي بعض الاعراض الجانبية. الذكاء الاصطناعي مش هيلاحظها ابدا لانه غير مراقب ليك، مفيش رقابة. فانت ممكن يحصل دوخة، ضعف، حالات امساك، حالات اسهال، نقص معادن. كل الحالات دي هتبقى نتيجة النظم الغذائية اللي انت اخدتها ومفيش رقابة على نتائجها. دكتور سعيد متولي، خبير واستشاري التغذية العامة والصحة، في النهاية ممكن نلخص مخاطر الاعتماد على نماذج الذكاء الصناعي في وضع برامج خاصة بالتغذية؟ نقول ايه؟ احنا بشر، لازم يراعيني بشر يفهم حالته النفسية، يفهم الفروق الفردية، يفهم الاعراض اللي قد تظهر عليها من النظم الغذائية. الموضوع فعلا جاد، الموضوع مش ارتجالي ابدا او مبني على معلومات غير سليمة. اوفر القيمة النقدية اللي بياخدها مني طبيب او مختص تغذية، لكن ادفع اضعافها في صحتي او من صحتي. والحالات دي بدأت تظهر كلنا النهاردة، او حسب التقارير اللي طلعت ناس كتير بتعتمد على الذكاء الاصطناعي وكمان ناس كتير بتخسر صحتها. دكتور سعيد متولي، خبير واستشاري التغذية العامة والصحة، أنا في النهاية بشكر حضرتك شكرا جزيلا، وبتمنى كل الصحة وكل السلامة لكل المستمعين. تحياتي لحضراتكم. شير شير مع الأباصيل.